السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير. مرحبا بكم في قناة سارة هوم شانيل. اليوم ان شاء الله غادا نوريكم طريقة تحضير هذه الوصفة الرائعة والفعالة والمجربة لعلاج السعال او الكحبة في 3 ايام باذن الله. وصفة امنة للاطفال، وانا شخصيا مجرباها لولدي. والحمد لله عطات معاه نتيجة. كيف ما كتعرفوا هذا البرد جا قاصح بزاف والوليدات داغي كيمرضوا. الوغ ندوزو باش نوجدوها جميع. بالنسبه للمكونات اللي غادي نحتاجو، عندنا اللفت وعندنا السكر. نقدروا نستعملوا السكر سنيده او السكر كلاصي. انا عندي هنا سكر كلاصي، واذا كان عندكم حتى العسل الحر تقدروا تعوضوا السكر بالعسل. ندوزو دابا للطريقه. هنا غادي ناخذوا اللفت باش نقيوه، ومن بعد ناخذوا حكاكه رقيقه ونحكوه فيها. عرفتوا انا ولدي كان ما كينعش ليا بالكحبه، كنت خديت له السيرو المهم دابا تقريبا شي شهر وهو مريض بالكحبه. خديت له السيرو ولكن ما نفع بوالو. دزت لونتيبيوتيك صافي سالاه شويه، عاوتاني رجع كيكحب. يعني مع هاد الجو هذا راكم عارفين، مع هاد البرد هذا جا قاصح بزاف. صافي يعني الدري ما بغاش صدرو يصفى. الوغ مشيت عاوتاني عند مولات لا فارماسي باش نعاود ناخذ ليه شي حاجه. قالت لي شوفي، قالت لي سيري ها شنو ديري ليه وشنو ديري ليه. صراحه الله يجازيها بالخير. مشيت فاش جربتها ليه كنعطيه معلقه في الصباح ومعلقه بالليل لمده 3 ايام. عطات نتيجه معايا، عطات نتيجه بعدا من النهار الاول. يعني فوا شربتها ليه النهار الاول، هذيك الليله الحمد لله نعس ليا مزيان. والله يشافي جميع مرضى المسلمين يا ربي. صافي يعني حكيت هادوك جوج لفتات اللي كانوا عندي، حكيتهم. هذه هي الكميه اللي حصلت عليها. دابا غادي ندوزو باش نزيدو السكر كلاصي. غادي نزيدو 2 معالق كبار، وغادي نخلطوهم مزيان حتى ما يبقاش كاع يبان لينا السكر. غادي نحتفظوا بها هكا واحد ساعه ونص حتى ل2 سوايع. ومن الافضل اننا نحتفظوا بها ليله كامله. انا استعملتها، انا احتفظت بها غير 2 سوايع هكاك وعطيتها لولدي، حيت كنت مضطره انني نعطيها له هذيك الليله. ولكن من الافضل اننا نحتفظوا بها في الثلاجه. كتبقى يعني ما كيطرى ليها والو، بالعكس كتزيد كتطلق ديك الماء ديالها. صافي كنشربوا هكا معلقه في الصباح ومعلقه في الليل، وكيجيب ربي الشفاء ان شاء الله من عنده. صافي انا دابا غادي نغطي عليها وغادي نخليها. انا كيف قلت لكم خليتها غير 2 سوايع وعطيت لولدي الماء ديالها. صافي البنات، انا دازت عندي 2 سوايع د المكانه، وغادي نوريكم كيفاش ولا الخليط ديالي كيطلق الماء ديالو. وهاد الماء هذا هو اللي كنشربوه لوليداتنا وكنشربوه حتى حنا كبار. يعني ما كيليقش غير الوليدات الصغار، كيليق حتى الكبار، وما كيأثرش حتى على الحوامل، يعني ماشي مشكل. هذا هو الماء، وكل ما بقات مدة أطول كل ما كيزيد كيطلق داك الماء ديالو. غادي نديروه في زليفة وغادي نحتفظوا به. كتمنى ان شاء الله يا ربي اي واحد تفرج في هذا الفيديو الا ويجرب هذه الوصفه هذه، حيت قسما بالله العلي العظيم الا ما صراحه النتيجه ديالها فعاله جدا. يعني فعاله لواحد الدرجه ما كتصوروهاش. انا استغربت والله. يعني كانوا كيقولوها لي هذه شحال كيقولوا لي شنو ديري وشنو ديري، كنت كنقول ايوا صافي من بعد صافي نمشي نشري السيرو، نمشي نشري السيرو. غير ولدي كيبقى يدير نيشان لا فارماسي اري ليا السيرو. صراحه ما خصناش نكثروا وليداتنا بزاف لي زونتيبيوتيك والستيرويات. من الاحسن اننا نستعملوها كمواد طبيعيه، شي حاجه شي حاجه هكا اللي عارفينها. يعني حتى اوكا ما نفعاتش، حتى لا ما نفعتش ما غاداش تضر.
الله يسمح لنا من الوالدين وصافي، يعني فاش كنولدو عاد كنعرفوا بحقهم. فاش كيمرضوا هكا الوليدات كانت حنا اللي كنتمحنوا معاهم. صافي اذا هذا هو السائل او العصارة اللي حصلت عليها. دونك غادي نحتفظ بها، غادي نشربها بعد دابا الولدينيت، غادي نشربها ليه قبل ما ينعس، واللي بقى لي غادي نحتفظ به في الثلاجة ونشربه ليه الصباح ان شاء الله. كانت هذه هي الوصفة ديال اليوم. كنتمنى ان اي واحد شافها وكان مريض يجربها وما غاديش يندم، وردوا عليا في لي كومونتير. وكنتمنى الشفاء لجميع مرضى المسلمين. وصافي هذا ما كاين. تهلاو في راسكم، الفيديو جاي ان شاء الله. واللي عجبو الفيديو ما يبخلش عليا بلي لايك، ما يبخلش عليا بلي كومونتير. واللي اول مره يشوف الفيديو ديالي يتابونا معايا. وتهلاو في راسكم، الفيديو جاي ان شاء الله. سلامه.